خاف ابوق من اليتيمة، خاف اروح المكة باكر وارجع اسمع يا حريم. سلطة، خاف ابوق من اليتيمة، خاف اروح المكة باكر وارجع اسمع يا حريم. ربي لا تعطيني سلطة، خاف ابوق من الفقير، خاف ابوق انشيلت امي وينعدم بي الضمير، خاف اطب بيت اليتامى وتثني نفسه على الحصير، ومن اشوف انحرمه غلي الصوج المتيه حريم. عباس علي حريم. ربي لا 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 تطيل سلطة، خاف ابوق من اليتيمة، خاف اروح المكة باكر وارجع اسمع يا حريمة. ربي لا تطين السلطة، خاف ابوق من الفقير، خاف ابوق شيلة امي وينعدم بي الضمير، خاف اطب بيت اليتامى وتبني نفسه على الحصير، من اشوف الحرمة غلس صوتي المتيح حريم. خاف اروح المكة باكر واكل اموال الشهيد، واليتيم هدومه خرقه وابني بشخب الجديد. رب وين القى الوادم تشبه الشيخ المفيد. الله. رب وين القى الوادم تشبه الشيخ المفيد، وكل ظليمه اليوم صارت نامت بسدى الظليم. رب فدوى بعدها عني هيك خلينا اشكرك، خاف من نركب للقزز ما احمدك واشكرك، المهم قاط وسبحتي وما علي بمحضرك، عود باكر بالقيامة خلها تتنسى بجريمة. ربي لا تعطيني سلطة بيها لذق معدني، انا متجنس عراقي شلون اصير الاردني. ربي لا تعطيني سلطة بيها لطخ معدني، انا متجنس عراقي شلون اصير اردني. رب فدوى الطين لقمة وحدك ابني، ويا ظليمة بقلبه صارت وحسبة الناطر وهيمة، ابتلينا يا علي وصار الوطن هيته، وحتى بالحشد قصوها شهريته، انطمر عالسوايتر والسهر والضيم، وابن الفايخة يهب على جبريته، قصوا راتبه وقالوا له المطلوب، تقشف والوطن باقوها ماليته. ادخيلك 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 يا علي رجع لنا قنبر يوم، بل كتب الحكومة تفيد شرعيته، قضاها البرلمان ويانا بس تصويت، ما ندري وقف يوقف بتصويته، كان ملاغطه هسه الوسادة فلوس حماية وكاميرات وخادم ببيته، هذاك ابن الفقير يبيع حلاقات، وابن البرلمان بدبي عصريته، مصوب والحشد ما واحد يمر بيه، بس ابن السياسي وايل وقيته، النوب المصيبة بالعناية ينام، فوق المرض ما لنهيبة خرجيته، ما خلصت بعدها ومن يموت ردود، اللي يكتب له وصل يطلب كراميته، دخيلك يا علي حتى المعلم خاف مني يطق له طالب ينهجم بيته، قدام المدرس قاموا يدخلون. والطالب يحط على الرحلة باكيت حدك، لو حكيت وفنك تحاكيه تجيك قوة مع عمي شلون حاكيته. ايش حدك لو حكيت وفنك تحاكي؟ من قام الصدر قالوا علي ليش؟ ايش يطلب مقتدى والدولة حاميته؟ عم ابن الصدر من قام مو بطران، بس شاف الوطن كثرة وحراميته. من امي وابوي وهيك حب وياي كلاها بعد مدى. انت من تنسى انت من تنساني والعباس الوي، وانظر الحسبات بي محشده. انا قافل على الصدر شعلي بخوي، حتى دم مسودن بحب مقتدى. شعلي بخوي حتى دم مسودن بحب. احنا ويا السيد ولازم نقضي، احنا ويا.